اليوم دايرين جلسه عائلية غير انا ووليداتي، وبما انه اليوم عيد ميلاد ديال ولدي الكبير وما تيبغيش لا les gâteaux لا الحلاوي لا والو، عنده غير مع البلدي. فقررت انني commander بسيطله ديال الحوت وبسيطله ديال الدجاج، وخديتهم من عند دار Best Event، احسن adresse ت commander يو من عندها. هادشي البلدي ديالنا رائع بزاف. حليت انايا، يلاه حليتهم، ما نقولش لكم غير الريحة يعني عاطيه ديال القوام. غادي نقطعهم مع بعضياتنا باش تشوفوهم كيفاش تيجيو من الداخل، وغادي نقول لكم بكل صراحه، ماشي انا اللي غنشكرها، فراه شكروها ليا بزاف ديال الاخوات، وفعلا ما شاء الله. شوفوا لي، شوفوا البسطيله من الداخل كيفاش كتجي، اللوز ما شاء الله. غادي ندوق معاكم واحد شويه. هنا غادي نقسم لكم حتى ديال الحوت، كلها حوت. شوفوا، تبارك الله، تبارك الله عليك حليمه، والله يعطيك الصحه. والبنات، احسن adresse ت commander يو هذا الشيء البلدي ديالنا بتحميره الوجه كيف كنقولوا، دار Best Event. تبارك الله عليكم، فعلا حمرتوا لي وجهي، الله يعطيك الصحه.